السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة يا جماعة هنعمل لكم فراخ كوردون بلو، وهي توابل ملح وفلفل أسمر، ومعانا حبة بابريكا وبصل بودر وتوم بودر. وهنقلب الفراخ مع التتبيلة ونسيبهم نص ساعة كده في التلاجة. ومعانا بيضتين وحاطين حبة فلفل أسمر وحاطين حبة ملح وحطينا شوية لبن وهنقلبهم مع بعض. ومعانا كوباية بقسماط، ومعانا نص كوباية نشا، ومعانا ملح وفلفل اسمر. وهي الفراخ بتاعتنا بعد ما سيبناها نص ساعة في التتبيلة اهيت، بس جميلة. وبعد ما تتعمل هتبقى اجمل. ثاني اهو الفراخ بتاعتنا اهي، وحطينا من تحت كيسة، هنحط فيها كيسة تاني وهندقها بقى اهو بالشكل ده. دلوقتي حطيناها وحطينا عليها كيسة وهندقها بالايد الهو. لو عندكم صوابع موزاريلا بردك هتحشوا بيها، لو عندكم بردك بيفي، جبنه شيدر، جبنه تركي، اي حاجه بقى تحشوا بيها، بس احنا هنحشي بالجبنه الموزاريلا احسن يعني. وهناخدها اهي كده اهوت ونلفها بالراحه، نلفها بردك من الجناب، والفتحات اللي بتتقطع دي هتتدرى بردك ايه معانا. هنعمل بردك واحده معاكم، وهنجرب واحده معاكم كمان برضو. تستوي معانا، ندقها بالراحه عشان ما تتقطعش معانا، وهندقها على بره كده عشان تستوي ايه بسرعه. برضك هنحط الجبنه الموزاريلا تاني اهو كده، نلفها برضك بالراحه عشان متتقطعش معانا، وهنعملها كده من الجناب عشان متتفكش برضك معانا اهو بالراحه كده كده اهي. وبعدين نحطها في البيض، بعدين هنحطها هنا في البقسماط كده كده، بس بتعملوها بالراحه عشان متتفكش معانا. هنخلص كل الكميه ديت وهنرجع لكم تاني. حطينا مع الجبنه الموزاريلا شرايح صدق رفناها قوي، قطعناها رفناها قوي عشان تستوي معانا بسرعه. اخر واحده وهنضربها معاكم زي اللفه الاولانيه، هنلفها كده. وحطينا بردك ايه صدق اهو من الجناب اهو. ده هنحطها في البيت. كده نحطها كويس في البيت عشان تقرمش معانا. هنطلعها نحطها ايه هنعملها بالراحه عشان ايه متتفكش معانا. اخر حبه من الموزاريلا وهنحطها بردك ايه، هنعملها معاكم دلوقتي. هنحطها في البيت وبعدين هنحطها في البقسماط بالراحه اهو بالراحه شويه يعني اهو. ناخد غيرها في البيت. ده انا هنحطها في البقسماط وهنحطها تاني اهو واحده تانية، وهنحطها في البيض وبعدين البقسماط، بعد كده نرجع نحطها في البيض تاني اهو عشان ايه تبقى
طبقة تقيلة. كده اهو. انا هحطها برضه هنا تاني عشان تبقى طبقة تقيلة شوية، عشان ميطلعش منها جبنة موزاريلا. كده حطيناها مرتين في البقسماط، حطينا مرتين ايه في البيت. طب بعدين اخر واحدة معانا نحطها برضك ايه في البيت، وهنكملها ونرجع لكم تاني. بعد ما خلصنا الكورد بلو وعملنا برضك الجبنة الموزاريلا، هنقليها في زيت كتير بقى عشان ايه تستوي معانا حلو وتقرمش. الطاسة اهو هنحمروه، وحطينا في طاسة زيت كتير عشان ايه يتعامل معانا ويقرمش. بسم الله. نحط واحدة يعني جنبها. يا رب تكون الوصفة عجبتكم. متنسوش بقى اللايك والشير والجرس عشان يوصلكم كل جديد. لازم النار تبقى متوسطة عشان تستوي من جوه متقرمش معانا. دلوقتي بدأت تبقى لونها ذهبي شوية كده بعد ما خلصنا الكوردون بلو، وطعمه جميل قوي وريحته طالعة جميلة. وتعالوا بقى نفتحه ونشوف ايه ريحته من جوه ازاي، عامل ازاي. وهو بعد ما قطعته شكله جميل قوي من جوه وبيتمط معانا اهو. جربوه ان شاء الله هيعجبكم قوي وطعمه جميل قوي. احنا اول مره نجربوه ولقينا طعمه جميل. بصوا من جوه عامل ازاي، الجبنه بتتمط فيه جميل قوي وطعمه كده. بعد ما خلصنا بقى ايه الصوابع الجبنه الموزاريلا، بصوا بتتمط من جوه، طعمها جميل قوي. يا رب تكون عجبتكم الوصفه. متنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناه.